السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبنائي وبناتي طلاب الصف الثالث المتوسط. معكم الدكتور صلاح الدين عمر عبد الله بإذن الله تعالى، واصل معكم في شرح مقرر الرياضيات لهذه المرحلة. وفي هذه الحصة نواصل في الوحدة الرابعة، وحدة الدائرة، ودرسنا هو الدرس الثاني الخاص بالأوتار المتساوية والأقواس المتساوية. الأوتار المتساوية والأقواس المتساوية، وتحديدا موضوعنا هو حل التمرين المصاحب لهذا الدرس، وهو تمرين رقم 2 بالنسبة لنا. ونبه الطلاب لوجود حصة سابقة بهذا الدرس، وأيضا جميع دروس هذا المقرر وحلول للتمارين موجودة على هذه القناة. إذن أتمنى لكم متابعة طيبة بإذن الله تعالى. لدينا في هذا التمرين رقم 2 السؤال الأول. قال لي في الشكل المقابل، ألاحظ لهذا الشكل عبارة عن دائرة مركزها ميم. هذه الدائرة مركزها هنا عند الميم، ونصف قطرها 10 سنتيمترات. نصف القطر 10 سنتيمترات، بمعنى إنه إذا أنا أخذت نصف قطر لهذه الدائرة، مثلا وصلنا ألف مع الميم مع بعض، معناه هذا الطول عبارة عن 10 سنتيمترات. طيب، النقطة جيم منتصف ألف وباء. جيم منتصف ألف وباء، هذه النقطة جيم منتصف ألف وباء. وعندنا ميم جيم تساوي لنا 6 سنتيمترات. جيم ميم، جيم ميم 6 سنتيمترات. ممتاز. السؤال هنا قال لي جيب طول الوتر ألف وباء. عايزين طول الوتر ألف والباء، ألف والباء. طيب ممتاز. هنا أنا عشان أوجد طول الوتر ألف وباء عارف إنه هذا العمود ميم جيم نازل على الوتر عند النقطة جيم، يبقى بنصفه. بما إنه بنصفه معناها بيصنع معاه زاوية قائمة هنا. طيب بما إنه بيصنع زاوية قائمة، معناها في الزاوية القائمة هذا مثلث قائم الزاوية. في مثلث قائم الزاوية معطى ضلعين اللي هو الوتر، وهذا الضلع اللي هو بالنسبة لي هذه الزاوية. إذا طالما في ضلعين يمكن إيجاد اللي هو طول الضلع ألف جيم. لو أوجدنا ألف جيم بعد ذاك حنقوم اللي هو نوجده ونربعه عادي جدا، يعني بمعنى إنه الضلع زائد يعني هذا الجزء زائد هذا الجزء، الاثنين مع بعض بيساوي لي طول ألف وباء. تمام. إذا حنشتغل على هذا المثلث القائم الزاوية. طيب أنا محتاج لهذا المثلث. من هنا أنا عندي قانون حسب نظرية فيثاغورس، اللي هو عندنا مربع الوتر اللي هو ألف ميم، لو ربعناها هي بتساوي لنا مربع الضلعين الآخرين اللي هو ألف جيم مربع زائد ميم جيم مربع. تمام، هذه هي الفكرة. طيب أنا عندي ألف ميم موجود اللي هو 10، وعندي ميم جيم موجود اللي هو 6. يبقى هنا بإمكاني أوجد ألف جيم. إذا أرحل ميم جيم للطرف الآخر، إذا حيكون ألف جيم مربع حيساوي لي ألف ميم مربع. هنا حأطرح منه الميم جيم مربع. تمام ممتاز. إذا عوض حيساوي لي هنا في مربع، معناه حنوجد الجذر التربيعي لمربع ألف ميم. ألف ميم ب10، معناه حيكون لي 10 مربعة ناقص قوس ميم جيم 6. إذا 6 مربع. ممتاز. خلاص أنا ربعتهم. هنا حيكون فقط ألف جيم من غير تربيع، لأنه أوجدنا الجذر التربيعي. إذا ألف جيم حيساوي لي
الجذر التربيعي 10 تربيع هذه ب100 ناقص 6 تربيع هذه ب36، إذا تساوي لي جذري 100 ناقص 36 هذه اللي هي تساوي لنا هنا 64. إذا جذري 64 بيساوي 8 سنتيمترات. ممتاز. إذا ألف جيم هذا 8 سنتيمترات. أنا ما عايز ألف جيم، أنا عايز ألف وباء. إذا ألف باء حيساوي لي اللي هو ألف جيم مرتين، يعني ألف جيم اللي هو 8، هقول 8 زائد 8 حيساوي 16 سنتيمتر. تمام؟ أو نقول 8 ضرب 2، لأنه هم زي ما واضح إنه ألف جيم هو بيساوي لي، ما أنسى إنه ألف جيم بيساوي لنا جيم باء. تمام؟ أصلا أنا عندي زي ما قلت ألف جيم هذا بيساوي لنا جيم باء، والاثنين كل واحد منهم بيساوي 8 سنتيمترات. إذا خلاصة هذه المسألة طول ألف جيم 8 سنتيمترات، ألف باء الكل حيساوي 16 سنتيمتر. واضح؟ ممتاز. يبقى هذا هو حلنا بالنسبة لهذا السؤال، وننتقل لسؤال آخر في هذا التمرين. لدينا في السؤال الثاني قال لي في الشكل المقابل دائرة مركزها م. هذه الدائرة عبارة عن المركز م. نصف قطر الدائرة م ح. م ح عبارة عن نصف القطر، هذا م وهنا ح عبارة عن نصف القطر. نصف القطر هنا قال لي يمر بمنتصف الأوتار ألف وباء وجيم دال عند النقطتين ه واو. طيب وين ألف باء؟ هذا ألف وباء، يبقى نصف القطر بمر عند هذه النقطة ه، بما إنه مرة بمنتصف معناها قسم المسافة إلى 2. وجيم دال هذه جيم وهذه دال عند النقطة واو أيضا معناه نصف المسافة، نصف المسافة. تمام؟ ممتاز. إذا الآن أنا أكون فاهم إنه ألف ها هذه بتساوي لي هاء باء، وجيم واو بتساوي لي واو دال. ممتاز. طيب تعالوا نشوف المعطيات. قال لي عندك ميم وهاء تساوي 8 سنتيمترات. وين الميم هاء؟ هذه ميم وهاء تساوي 8 سنتيمترات، هذه المسافة، هذه المسافة 8 سنتيمترات. والواو حاء تساوي لي 3 سنتيمترات. وين الواو حاء؟ هذه الواو حاء، هذه المسافة عبارة عن 3 سنتيمترات. تمام. ألف وباء يساوي 30 سنتيمتر، يعني أعطاني القطر ألف وباء 30 سنتيمتر. إذا من هنا أكون فاهم إنه ألف ها 30 حأقوم أقسمها على 2 معناه 15 سنتيمتر، يبقى ألف وهاء 15 سنتيمتر والهاء وباء 15 سنتيمتر. ممتاز. خلاص إحنا الآن عرفنا معطياتنا. طيب نشوف الأسئلة المطلوبة. أول سؤال قال لي عايزين ميم باء. ميم باء، وين الميم باء؟ هنا ميم باء، يبقى ميم باء معناها عايزين نصف القطر كم يساوي. إذا من هنا أنا حأقوم أوصل ميم باء، أوصل ميم باء هكذا. لو وصلت ميم باء هنا، ميم باء هو المطلوب، معناه هنا هذا نصف القطر بيصنع زاوية قائمة، بيصنع زاوية قائمة. بما إنه بيصنع زاوية قائمة معناه هذا مثلث قائم الزاوية. طيب مثلث قائم الزاوية أنا عرفت فيه ضلعين، الميم وها وهاء وباء معروفين، لأنه هذا 8 وهذا أصبح 15 بعد القسمة، يبقى الميم باء هو عبارة عن الوتر. ممتاز. إذا أول نقطة هنبحث عن الوتر، إذا حأقوم أشتغل على ألف اللي هي الميم باء، حتساوي لي ميم باء هذه وتر، معناها حقول والله مربع الوتر حيساوي لي مجموع المربعين الآخرين اللي هو بيساوي لي ميم هاء مربعة
زائد هاء باء مربع، الهاء والباء مربع. ممتاز. إذا حيساوي الميم ها ممتاز هي 8 سنتيمترات أربعة، زائدا الهاء باء 15 سنتيمتر ممتاز أربعة. إذا هذه حتساوي لي، وهنا هذا ما ننسى إنه مربع، معناها إذا أنا عايزه لحاله معناه يبقى الميم باء، ميم وباء حتساوي لي الجذر التربيعي 8 تربيع ب64، 15 تربيع هذه تساوي لنا اللي هو بالنسبة لنا 15 مربعة اللي هي بتديني 225. إذا إجمالا حتساوي لي جذر 289، 289 جذر 289 هذا بيساوي لي 17 سنتيمتر. إذا الآن الخلاصة من باء هنا حيساوي لي 17 سنتيمتر. واضح؟ ميم باء هذا الطول عبارة عن 17 سنتيمتر. تمام، 17 سنتيمتر لأنه حددنا إنه هذا المثلث هو قائم الزاوية. ممتاز. إذا الآن نصف القطر للدائرة 17 سنتيمتر. طيب هنا سؤال مهم جدا، قام سألني سؤال قال لي عايز منك في الباء هاء واو، هاء واو. ممتاز، هاء واو يبقى عايزين هذا الطول، هذا الهاء هنا هاء واو. ممتاز. طيب نصف القطر إجمالا هو 17، أدانا معلومتين إنه ميم وهاء 8 والواو حاء 3. ممتاز. إذا هنا الهاء واو بسيطة جدا، حناخد اللي هو نصف القطر 17، حأطرح منه حاصل جمع الجزئين ديل اللي هو 8 زائد 3، 8 زائد 3 يبقى 8 زائد 3 هذه ب 11. إذا 17 ناقص 11 تساوي لي 6 سنتيمترات. ممتاز. يبقى الآن هذا الطول 6 سنتيمترات، هذا الطول 6 سنتيمترات اللي هو ها واو، ها واو. واضح يا شباب؟ ممتاز. طيب ننتقل لنقطة ثانية، قال لي عايزين طول جيم دال. طيب وين جيم دال؟ طول جيم دال اللي هو جيم ودال، هذا يعني القطر الآخر. طيب أو الوتر، عفوا، أنا عايز الوتر اللي هو جيم ودال. طيب من هنا حأشتغل بنفس الفلسفة، هذا الجزء مفقود، أنا عرفت نصف القطر 17، إذا هنا حقوم أعمل امتداد لهذا المثلث، حوصل نصف القطر كده، هذا نصف القطر، هذا نصف القطر. ممتاز. طوله كم؟ 17 سنتيمتر. المسافة دي ميم والواو هنا حيكون في قائمة الزاوية، ميم واو أصبحت مجموع 8 زائد 6، 8 زائد 6 معناه هذا الطول كامل 14 سنتيمتر. طيب الآن أصبح لي مثلث قائم الزاوية، حاعمل نفس الإجراء. إذا جيم واو هذا حيساوي لو ربعته حيساوي لي اللي هو الوتر كامل أطرح منه هذا، يعني معناه حيساوي لي جذري مربع الوتر اللي هي حآخد 17 وأربعها حتكون لي 17. تمام، مربعة أطرح منها 8 زائد 6، 8 زائد 6 هذه تساوي 14 سنتيمتر. إذا نربع 14 سنتيمتر. طيب أنا هنا وضحت الجذر التربيعي، إذا ما في داعي للتربيع هنا، نحذف التربيع. واضح يا شباب؟ ممتاز. يبقى الآن جيم واو، جيم واو بيساوي لي هذا الجذر التربيعي اللي هو حربع 17 وأربع 14 والاثنين أطرحهم من بعض.
اللي هي حتساوي لي جذري يعني 17 بعد ما تتربع، هذه بتعطيني هنا 17 289. أطرح منها 14 مربعة، هذه ب 196، إذا تساوي لي، إذا 289 ناقص 196 تساوي جذري 93. طيب جذر 93 شوية صعبة، يعني ما نقدر نتحصل عليها إلا باستخدام آلة حاسبة، ولذلك أنا بكون وصلت لإنه الجيم واو هو جيم واو بالنسبة لي حيكون جذري 93، يساوي لي جذري 93. يبقى من هنا أنا عايز الاتنين مع بعض، هاخدهم كطول كامل، يبقى الجيم دال كاملة معناها حتساوي لك جذري هذه قلنا جذري 93، معناها هذه أيضا جذري 93، إذا جيم دال حتساوي لك 2 جذري 93. تمام، يعني بتاخد 2 منه لأنك أنت حتجمع هذه وهذه. شوية هذه المسألة يعني حسابيا زي ما بنقول ما مضبوطة كرقم، لكن هذا هو الحل بالنسبة لنا، يعني ركزنا على حل هذه المسألة كما هي موجودة في التمرين. إذا كده بنكون وصلنا لحلول هذه المسألة. واضحة يا شباب؟ يعني حلول هذه المسألة بالنسبة لي أنا وصلت لها بهذه الصورة. الآن نحاول نرجع لها بسرعة. قلنا إنه المنباء عبارة عن نصف القطر أوجدناه ب17، الهاء واو بعد ما أوجدنا نصف القطر جمعنا الاثنين ديل مع بعض الجزئين وطرحنا منهم نصف القطر، يبقى ظهرت لنا ب6 سنتيمترات. وأيضا وصلنا للجيم واو واستفدنا من المثلث القائم الزاوية، استفدنا من نصف القطر زائدا هذه المسافة اللي هي 14 سنتيمترات، طبقنا فيها نظرية فيثاغورس. إذا كده بنكون خلصنا هذا السؤال، وأيضا ننتقل لسؤال آخر في هذا التمرين. لدينا السؤال الثالث في هذا التمرين، قال لي في الشكل المقابل لدينا هنا دائرتين مركزهما ميم، بمعنى أنه المركز هو مشترك. هذه دائرتنا باللون الأحمر هي عبارة عن المركز ميم. الدائرة الكبرى أيضا هو مركزها ميم. لدينا المستقيم ألف ها، قال لي يقطع الدائرة الكبرى عند ألف وهاء، والصقرة عند باء دال. طيب مسألة قطع، يبقى لدينا مستقيمنا مستقيم ألف، هذا المستقيم ألف وهاء مرة بالدائرة الكبرى اللي هو عند ألف، هذه لدينا هنا بيقطع الدائرة بالنسبة لنا، يعني مستقيمنا ألف هاء حددناه هذا المستقيم. تمام، يقطع الدائرة الكبرى عند ألف وهاء. وين الألف؟ هذه ألف وهاء. ونفس المستقيم بيقطع الصغرى عند النقطتين باء ودال. تمام. طيب هنا السؤال قال لي أثبت أن ألف وباء هذه المسافة تساوي لي دال هاء هذه المسافة. ممتاز. طيب هنا واضح تماما إنه أنا إذا أسقطت هذا الخط على المستقيم بنصفه حسب النظرية. طيب لما بنصفه معناه هنا قانون ألف جيم تساوي لي جيم وهاء، هذه نظرية، وباء جيم تساوي لي جيم دال، أيضا هذه النظرية. يبقى لو طرحت المسافة الكلية من هذه الجزئية حاجد إنه ما تبقى هو يساوي بعض. إذا هنا حيكون عندنا كفكرة، قلنا طالما هذا بنصفه بيصنع زاوية قائمة عنده، يبقى ألف وجيم، ألف جيم حيساوي لي اللي هو ها وجيم. تمام، وهذه نظرية كلنا متفقين عليه. طيب
أيضا باء جيم، أيضا باء وجيم حيساوي لي دال جيم. أيضا هذه نظرية، أيضا هذه نظرية. طيب لو أنا قمت أخذت الاثنين ديل مع بعض، طالما هذا يساوي لي هذا وهذا يساوي هذا، أقوم أطرح الكبير من الصغير. يعني هنا لو اشتغلت عليهم بالطرح، فلو قمنا طرحناهم من بعض بالطرح، حأجد إنه ألف ألف جيم نطرح منه اللي هو ألف جيم، نطرح منه باء وجيم، هذا حيساوي اللي هو هاء جيم ناقص دال جيم. ممتاز، اللي هو دال جيم. إذا من هنا حأصل لي إذن حيكون الباقي اللي هو ألف وباء، هذه المسافة تساوي هذه، يبقى ألف باء حتساوي لي هاء ده، ألف باء تساوي لنا هاء دال. وطبعا هذا هو المطلوب إثباته من خلال هذه المسألة. واضح يا شباب؟ يعني هذه المسألة هي مسألة بسيطة جدا وسهل، فقط نستخدم نظريات العمود النازل على الوتر اللي هو بنصفه إلى نصفين متساويين. نواصل. لدينا هنا السؤال الرابع، قال لي عندنا ألف وباء عبارة عن قطر، وألف وجيم عبارة عن وتر في دائرة مركزها ميم. تمام، ألف وباء قطر، ألف وجيم وتر في دائرة مركزها ميم، دال نقطة أو نقطة على الوتر ألف جيم. دال هي نقطة على الوتر ألف جيم، بحيث إنه ميم دال عمودي على ألف جيم. بعد نقول عمودي معناه بيصنع زاوية 90 درجة. سؤالنا قال لي أثبت أن باء جيم يساوي لي 2 من ميم د. تمام، ممتاز. يبقى مع بعض نرسم هذه الدائرة. الآن هي عبارة عن دائرة. تمام، الدائرة مركزها ميم، دائرة مركزها ميم. قال لي ألف وباء قطر، قطر معناها بمر بالمركز. أقوم أرسم اللي هو من هنا أحدد القطر، هذا القطر أسميه ألف وباء. تمام، وعندي ألف وجيم وتر في هذه الدائرة. وتر معناه حيكون هنا ألف عند ألف، لأنه هو قال ألف جيم، هنا جيم، يبقى هذا وتر. وعندي دال هي نقطة على الوتر ألف جيم، بحيث إنه هي دال، بحيث إنه ميم ودال يتعامد مع ألف جيم. يتعامد قلنا بيصنع زاوية قائمة. إذا هنا حيكون عندي ألف، حنصف هنا، حقوم أضع هذه النقطة دال. تمام، إذا الآن هنا عندي مثلث قائم الزاوية عند هذه النقطة. السؤال قال لي أثبت أن باء جيم، باء جيم اللي هو طول هذا القوس، يساوي 2 من ميم دال، يساوي ضعفه. إذا هنا معناه نحن محتاجين ل إنه حنقوم نوصل جيم وباء هنا، حنوصل هنا، عايزين نثبت إنه هذا ضعف هذا. تمام، ممتاز، واضحة الفكرة. إذا هنا حننتقل مباشرة لحل هذه المسألة. أول حاجة حيكون عندنا إجراء اللي هو العمل. العمل هنا معناه حنوصل باء جيم هنا مع بعض. العمل حقول له وصيل باء وجيم، لأنه أصلا ما كان ظاهر. البرهان عندي، البرهان أول حاجة عندي الميم هذه هي منتصف اللي هو القطر بتاعي، وهذه من المعطيات. يعني عندي الميم عبارة عن منتصف، عبارة عن منتصف اللي هو ألف وباء، وهذه من المعطيات. هذه
معطى. الشيء الثاني المعطى إنه ميم دال هنا ميم دال اللي هو عمودي على ألف جيم، بمعنى إنه بتصنع زاوية قائمة. يعني ميم ودال عمودي عليه على مين؟ على ألف جيم، وأيضا هذا شنو؟ معطى. ممتاز. عندنا معطى النقطة دال هذه هي بتنصف ألف وجيم، بتنصف ألف جيم، يعني ألف جيم الاثنين معناها بيساوي بعض، ألف ودال بيساوي لي دال جيم. يبقى أيضا عندي الدال تعتبر هي منتصف، الدال هي منتصف اللي هو الوتر، دال منتصف الوتر اللي هو اسمه ألف وجيم، بمعنى إنه هذه تساوي هذه المسافة، يعني 2 منها. تمام. إذا من هنا حأصل لمعلومة مهمة جدا، إنه الميم دال، ميم دال هو نص لباء جيم، وهذه نظرية نصه، لأنه طالما إنه نحن أخذنا الضلع على 2 معناها نصه. يبقى إذا ميم دال حيساوي لي نص اللي هو باء جيم، وهذه أيضا من نظرياتنا، هذه تعتبر نظرية. طيب أنت عايز باء جيم، كل اللي أنت ساعي منه. ممتاز. طالما 2 منه أضرب ضرب تبادلي، معناه الاثنين تنضرب في ميم دال. إذا هنا حيكون بالضرب التبادلي، بالضرب التبادلي. إذا معناها الباء جيم حيساوي 2 ميم دال، وهذه هي يا شباب نظريتنا أو مسألتنا اللي نحن مفروض نثبتها. واضحة؟ أخذنا معطياتنا وقلنا ميم منتصف ألف وباء، يعني المسافتين دي بيشبهوا بعض. أخذنا الميم دال عمودي على الوتر ألف جيم. أخذنا الدال نقطة منتصفية بالنسبة لألف جيم، معناها يعني الألف جيم يعني مقسوم لاثنين. وصلنا لإنه الميم دال عبارة عن نص لهذا، نصه نص باء جيم، ولذلك أنا محتاج لباء جيم. يبقى ضربت ضرب تبادلي عادي جدا، ولذلك إنه الباء جيم أصبحت تساوي لنا 2 من ميم دال، وزي ما قلنا هذا هو المطلوب إثباته. إذا بكده بنكون حلينا هذه المسألة، وأيضا بحلنا لهذه المسألة بنكون خلصنا هذه الحصة، وإلى أن نلتقي في حصة أخرى بإذن الله تعالى. ما تنسون من صالح دعائكم، وما تنسوا اشتراككم ودعمكم لهذه القناة، بحيث نجد فيها كل الجديد والمفيد بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.